انا سقسيت ليكم على الاسمنه اللي كتراوح على هاد الاقامه هادو 75 متر 9 مليون. وتبارك الله الناس شراو إقامة فنين وإقامة يعني جاو في سكوتة محمد. الموقع يا سلام ما شاء الله، الموقع غزال يعني قرب للبحر، كتجبر عندهم حتى البيسينات ديالو وباقي كيزيدو يبنيو. شوف راه فاينه مقدم اللي بغات تبني تبارك الله، اللي بغات تشري عفوا تبارك الله. الإقامة فنين هما البركوز ديالهم، الإطلالة يا سلام، بحال الإطلالة ديالو هي على الغابة، وبحر راه ماشي بعيد.